يا من أتيت فزدت حبنا. تيصبح تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا ال vlog. كنشارك معكم vlog الروتين ديالي ديال اليوم السبت، وغدا الحد غادي نشارك معكم vlog ونشارك معكم خريجة ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم. المهم انا كنوريكم المنتجات اللي غنشارك معكم باش كنعتني براسي. كنمسح بضفاري بهاد مزيل اللي تيحيد الصباغه. موراها كندير هاد الصباغه هادي ديال كيكو زوينة، كتبان بحال نقية فنه البنات. انا عجباتني، يعني ما كتبانش over. كنديرها غير مرة مرة وصافي وكنمسحها، ما كنديرهاش دائما. مع الصلاة ضروري نحيدوها. وكندير هاد la crème هادي ديال ميكسا، الا كنجرب فيها الا صدقات زوينة حيت دايرة بوم، راه غنشاركها معكم ونقول لكم واش زوينة ولا خايبة، حيت عندي شي تصبغات في رجلي وغنشوف واش غادي تفتحهم ولا لا. وكندير هاد البارفان هادي ديال مسك ال powder، ما يمكنش البنات شحال ريحتها فنه فنه فنه، عرفتي ريحتها خفيفة، ريحتها بحال ال powder. موراها في الصباح نضت صباح الخير، غسلت وجهي بهاد، كنغسل وجهي بهاد الاول بهاد cleansing oil ديال لافيرن، راه زوين فن البنات، كينقي مزيان. موراها كنغسل بهذاك ديال ال vitamine C، موراها كنغسل بهاد dentifrice البنات زوين مع المداومة، راه كيفتح فن البنات. وصافي كندير هذا كنديرو مرة مرة، ما كنديروش دائما حيت شوية مشهد. صافي غسلت وجهي، درت هاد الماسك هذا ديال الروز البنات زوين، عرفتي مع المداومة كيعطينا نتيجة زوينة. انا دائما تنديرهم فن، وعجبني حتى ديال الكولاجين. هنا صافي ركبنا في الطاكسي غنمشيو لشاله ان شاء الله. عرفتي البنات اول مرة كنمشي لشاله وعجباتني، عرفتي فعلا عجبتني بزاف، ماشي اول مرة صافي دائما غنبقى نمشي ليها ان شاء الله. شوفوا الرباط تبارك الله شحال غزاله، شوفوا البنات والله هاد اللي ما مشاش ليها ضروري يمشي لشاله، ما يمكنش شحال زوينة. Thank you so much for watching. ما قلتش ليكم البارح جيت طحت KO، غيبان لكم من عينيا فعلا هاتي واو عيينا الصراحة، وما صورتش لكم بزاف، يسمحوا لي راه كنسى بعد المرات نصور اليوتيوب. والله ان شاء الله غنبدا نصور اكثر واكثر، ونتمنى يعجبكم من استحسانكم. ما تنساوش like subscribe الا عجبكم الفيديو. Thank you so much for watching. Bye bye.